الحليم الرؤوف الرحيم وعلى آله وصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه القديم وإرشاد العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وببركة وبكرمة بسم الله الرحمن الرحيم. فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى في شان حبيبه ومحبوبه ومعشوقه ومطلوبه تعظيما وتشريفا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل